السلام عليكم، اهلا وسهلا ومرحبا بكم خوتي خواتاتي المتابعين الكرام والمشاهدين الاعزاء. نتمنى تكونوا بخير وعلى خير. وحشناكم وتوحشناكم بزاف. عافاكم ما تبارطاجيو هذا الفيديو على اوسع نطاق وتكثروا لينا les likes وكذلك التعاليق ديالكم اللي كنشوفها منعدمة تقريبا، لان اصلا التفاعل نزل في القناة، لان اهل وتريكة المفرقع المغتصب والمغتصب كيسينيالي لي القناة، وهذا هو السبب تقريبا اكتشفتو شي من الجمعة اللي فات. المهم ما علينا، المفرقع المغتصب المغتصب جرحوه تعاليق وانتقاد ديال المنتقدين، وكذلك الزوجة أم البنات اللي طلقات على المباشر طلاقا ثلاثة لا رجعة فيه، جرحته وعصبته وخرجت ليه النار من كرشو. كنت باغي نقول شي كلمة بس حشمت. والمهم يعني بركت على الجرح، لقات نقطة الضعف ديالو. يعني الناس على حسب المنطق ديالهم، ولا مشينا على حسب المنطق ديالهم حلال عليهم يجبدوا سعاد ويجبدوا تركتها كاملة ويجبدوا امها ويجبدوا باها اللي هم اصلا ما عندهمش لا قناة باش يخرجوا يهضروا ويجبدوا ولا يردوا، وما كيهضروا في حد. ولكن هو ملي جبدته امه وما عجبوش الحال، ولأنه خاف بأن سعاد عندها أسرار دفينة، عندها خنشة ديال الأسرار، إلا أطلقت العلال لراسها غادي تفتح طريقتهم كاملين. والصراحة العين بالعين والبديء أظلم، هما اللي جبدوا سعاد تقريبا شحال كثر من سنتين وما كيهضروا وكيرفعوا قنواتهم على دار سعاد. من حقها ترد، ومن حقها ترد بالمثل وبالزيادة، هادشي اللي خصها، لان هاد الناس ما بغاوش يحشموا. المهم سعاد ما قالت غير الحقيقة، لان اصلا راه امو اللي كتحك عليها، كتحك على امها، امها ما جبدتها ما والو اصلا. نساو العشرة، نساو كلشي. هاد الناس ما عرفت من اي كوكب جاو. ولكن صراحة لو كان انا من خوت سعاد، لو كان انا من خوت سعاد والله حتى نشدو هو وديك الشنيتيكا حتى نعطيه قتله ديال العجين. غادي نرجعوه كيف تا غادي نرجعو لمو، وحتى ديك الشنيتيكا كذلك ومثل، لان هاد الناس ما بغاو يحشموا، ما بغاوش يحشموا بصفة نهائية، ما بغاوش يحشموا. اشنو دارت ليه مساعد؟ سعاد ما قالت غير الحقيقة، قالت بانها كانت خدامه عليها، كانت كتكسيها، كانت هي شرات ليها الدبالج، وكانت كتخدم كتجيب من عندها الفلوس. دابا هي اللي كتقول بان درت الحفاتي صبنتهم. اصلا فعلا خصها تصبن، هذاك هو الواجب ديالها، لان كتشد عليها ماضه تصبن ليهم، تزول ليهم les couches، طيب ليهم، دير ليهم ما ياكلوا، تنعسهم وتفيقهم، تخرجهم. هذيك هي المهمة ديالك. لا طالما كتشدي ال salaire 1000 درهم ولا 800 درهم ولا 1200 درهم ولا 500 درهم، المهم انت كتشدي ال salaire، كتشدي ال salaire، ومن واجب ديالك تقومي تخرجي الدراري اولاد سعاد اللي انت خدامه ديالهم وخدامه عند سعاد. علاش ما رضيتيش؟ هذه هي الحقيقة. اصلا ما كان عندكم والو، ما كان عندكم والو. خير سعاد من قبل، خير على سعاد ها هو فيكم، يعني بمعنى اخر خير سعاد عليكم بزاف، ولا لحم كتافكم من خير سعاد سابقا ولا حاليا. هادشي اللي كاين. واخرج مكشكش، مكشكش، يعني اصابته في الصميم. والله ولا سكتي ولا بعتي هاد المراة. اشكون هي هاد المراة؟ اشكون هي هاد المراة؟ الاسرار ديالها راه بداو يخرجوا، والقادم شاضم، وغادي تدوز اكفس ايام في حياتها، لا انت ولا هي. ايوا انتم اللي بغيتو هادشي، انتم اللي بغيتو هادشي، وانتم اللي وصلتوا راسكم لهاد المذلة. يعني فين ما كان شي خبر وشي سر خايب دفين، دابا كلشي غيخرج السوشيال ميديا، كلشي غيعرف السيرة ديالكم، وكلشي غيعرف الفضيحة ديالكم. اولها انك مغتصب، وهادشي اللي خلاك. اغتصبتي بنتك، داكشي اللي داروه ليك درتيه لبنتك. دابا انت كتنتقم من بنتك وانتقمتي منها، والاخرى الله اعلم، الاخرى حتى هي الا لقيتي عليها طريق. لو كان ماشي هذا الموضوع ديال المفرقعه الصغيرة الكبيرة اللي تفرقع، كنتي حتى هي دوزتيها في الطريق، كنتي ديها حتى هي كنتي فرقعتيها بمعنى اخر. ايوا المهم شوف انت اللي غنقولوا لك، والله لا سديتي فمك انت ديك الشنيتيكه ديال امك اللي جات حامله بك الشهر الرابع. ايوا دابا نتوما شحال وانتم كتحكوا على سعاد، ولكن هي مرة اللي خرجات باش ترد وتدافع على الام ديالها ما عجبكم الحال. ايوا وعلاش بقى فيك الحال دابا؟ علاش ديك التريكه اللي مجلسها حداك احسن من ام سعاد؟ راه ام سعاد اشرف منها واطيب منها، ويعني خلوق اكثر منها. ان بنادم سماهم على وجوههم، وهذيك راها باينة من اية فصيلة تنتمي. وام سعاد راها مبينة غير من كلامها، غير الحلاوة والادب والصواب والحشمه والوقار، بحال هذيك الشنيتيكه اللي حداك، بحال ديك الشنيتيكه اللي كدير الفعايل ديالها مع بهم غله. هما الناس كيقوم بالواجب، كيبحثوا كيبقشوا، يخرجوا لكم اسرار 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 اسراركم اللي انت المفرقع براسك ما كتعرفهم. وديك الشنيتيكا فاش غتسمعهم غادي تصدم، وغادي يشريها ال tension والسكر والقلب والزهايمر من بعد من شدة الصدمة. ايه لانكم انتم اللي جبتوها لراسكم، ويمكن غتلا بكم الايام بالسجن كاملين. ايوا ردوا بالكم ردوا بالكم ردوا بالكم.